السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم على طول، كل يوم يكون في فيديوهات. فيديو اليوم نزلنا duo squad انا والضلع بلال، فنزلنا مطار وشوف الجلد اللي صار وشوف الحماس اللي كان بال game. قبل ما اترككم على الفيديو، اذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناة، تفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة والسابقه، وكمان ما في شيء. فهلا بترككم مع الفيديو مشاهدة ممتعة، والسلام عليكم. شيل السلاح. تفنيش فورا، ما ترحم. انا بلال نطلع سوا، تعال معي. اسرع team على اللوبي، على اللوبي يلا. ليكن عنا. تعالوا ادخلوا جوا. شيلهم فوق. عندك دم شي؟ مهيل هذا. ما كيف ما نزلت؟ اجت قنبلة لعندك. من وين نزلت؟ بناية ثانية؟ تعال معي. سقوادات هنا. لا كفو وحش. كم واحد صار شايل ولا؟ 10. يخرب بيتك، من وين جايبهم كل هدول؟ اول squad شلت منهم اثنين. وانا شلت اثنين. ايه ايه. بعدين طلع لي بوتين. وال squad اللي هجمنا على قبل البوتين كمان. انا عم دمج وانت عم تشيل، شوف اخر شيء دمج اللي عندي. من وين جايني كاتم صوت انا؟ شو بدك انت؟ في درع اثنين. ايه ايه استنى استنى خلينا نهيل. عندك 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 واحد عندك. استنى بلال استنى لهيل. لا هذا بده يروح على تقريبا. استنى اروح انا وياه، ما عندنا معنا والله. لا لا على اللوبي مرة تانية ما تجي هيك مخفي. يلا عندي درعي يا زلمة. يلا ناخذ السيارة ونروح يعني. لازم احط بلاش. روح حط على الشحن. نعمل كمين ولا شو؟ خلينا نروح شو نروح على ما ضل عالم يا زلمة. شو معك سكوبا؟ اللي بدك اياه موجود عندي. شيل الكار اذا معك شي زيادة. ليكم اجوا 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 اجوا. خليهم يقدموا، خليهم يقدموا، لا تضرب لا تضرب. تعال خذ 8، تعال خذ، حطيت لك اياه. لا ضربت بالغلط والله. شلت 8؟ ايه شلته. خذ كمان بس لعبتين. اجوا لك انا بدمج وانت بتاخذ الكيلات، حاجبك او لو؟ كم ببلاش. خلصين. ايه ليكو واحد no kill. الثاني رجع لورا. ليكو راجع لورا. وين صار؟ قدامك على اليمين، رو رو رو. طيب بين معنا وين صار. ولا ما يطلع. شو بده ينتحر بالماي؟ هيك. روح مرة ثانية ما تدخل على الماي. اوه ادخل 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 جوا ليك. اجى الثاني. خذ cover، خذ cover، خذ cover، لا تطلع لا تطلع. خلصين؟ لا. وين بايع؟ روح روح خذ روح. ليكو هذا ما ماخذ كل شي، مخلي الدرع هذا. هي سيارتنا بس، السيارة الثانية كمان لنا اللي هنيك. ما في حدا هون. تعالوا نروح ندور عليها. معقول اني بالجسر؟ لا قنبلة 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 قنبلة، ارجع ارجع، هدول على الجسر. من فوق. وين بس؟ شايفه؟ زاد قنبلة، شلته شلته. okay. وين هو؟ كان فوق. لك وين فوق طيب؟ طلع طلع. وين هيدي؟ Enemies ahead! كان فوقنا تماما. إيه، شو عم بيساوي هون؟ ليك صندوق على الجسر. كان يزت قنبلة تاني. على ال drop في عالم. ما بلك بضاربين drop. ادعس ادعس روح. كمل فوق. في واحد ورانا فوق. كمل. شيلك دعس انت، بس لازم هيل انا. ماشي. هو انت دمجت اكتر مني. وقف. اللي كان على الجبل camper. وقت دعسنا هداك رفيقه. خليك camper خليك. اللي هون وينه؟ هو هذا. ليك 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 ليك. شفته شفته. تعبني. شايفه؟ تعال اركب، بلكي تاخذ لي اياه بعد ما دمجت. لا لا انا افطاسك انت كمان. انا اخذه بس خلني معك مشان صار شيء. إيه. حاجتك ولو حاجتك. حلو حلو كمان. هذا انت عم تضرب ولا؟ اضرب على السريع. واقف ورا نعطيه راس انا وياه. انا واقف ورا. يلا. اثنين ثلاثة. شو عندك رخصات؟ ما عندي كتير. يلا اعطيه انت.